بسم الله. السلام عليكم الأحباب، الخوت، البنات، الأمهات. شوفوا ما شاء الله هاد الشيء، هاد الخير. كان الثلج البارح، ها هو باقي الدنيا بيضاء، والفريخات كيجيو كنلوحو ليهم الخبز تيتجمعوا هنايا. ديما كيجيو حدا النافذه ديالي. ها هما كنعطيهم الخبيز. شوفوا ما شاء الله، سبحان الله، كل واحد خلق له ربي رزقه. هاد الارض ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، سبحان الله. شوفوا ما شاء الله. يعجبني دائما نصور هذا المنظر، كنبغي نتشاركو معكم. كترمي الخبز كيجيو كاملين تبارك الله. كيجريو ما شاء الله. شوفوا، انا قلت لكم كنتقاسم معكم اي حاجه شفتها. شوفوا شحال زوين هذا المنظر، تيعجبني سبحان الله. ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. هاد نهار الجمعة، عند الجمعة تيفيق بنادم مزيان، يفيق بنادم بكري. ايوا فاقت، صليت الفجر الله يقبل، وبقيت كنصليش، بقيت نقرا شويه. دابا عرفتي زوين هاد الجو، شحال تشم الهواء النقي. واخا كاين البرد والثلج ولكن زوين الجو نقي. ها انتم شوفوا الفريخات ما شاء الله. شوفوا انا غادي نرمي لهم الخبز، غادي يجيو تاني. شوفوا الخبز يجيو يجريو. يا الله يا الله يا الله يا الله، سبحان الله. تبارك الله. ايوا تنقول لكم جمعة مباركة، والله يحفظكم، واللي ميتلو شي حد الله يرحمه، الله يرحم اموات جميع اموات المسلمين يا رب، والله يغفر لنا. وهذا النهار الجمعة، والسلام عليكم. السلام عليكم، ان شاء الله في شي فيديو جديد نتقاسموا معكم ان شاء الله. ايوا وتنقول لكم جمعة مباركة، الله يحفظكم، الله ينجيكم. السلام عليكم.